كل سنة وحضراتكم طيبين. شكر الجزيل للأستاذ دكتور أسامة على الدعوة الكريمة وده الفرصة إن أنا أكون مع حضراتكم النهاردة. يمكن إحنا خدنا طبعا وجبات دسمة قوي من الحاجات very very important، واستفدنا كتير من أساتذتنا اللي اتكلموا. هنتكلم على موضوع كده لايت قوي وحالة بسيطة نعمل برين ستورمنج وريفريش لحالات الكرونيك كوف اللي كلنا بنشوفها في العيادة وبتقابلنا، ومهمة قوي للجميع واتيفر كان السب سبيشاليتي. ده يمكن الكيو ار كود واللينك بتاع فاكسينولوجي جروب موجود، واحنا عملنا جروب وبقى فل، وده الجروب التاني. فلو حد يحب يعني يشرفنا ويشاركنا نبقى سعداء بوجوده معانا في الجروب ونشير الاكسبيرينس ونستفيد من وجود حضراتكم معانا، ايذر ان هو بيدخل ثرو اللينك او ثرو الكيو ار كود او ثرو الرقم وبيطلب اد وانا بضيفه على الجروب. هنبتدي نتكلم على يمكن الكيس برزنتيشن او الكيس سيناريو. احنا هنركز في كل كلمة مكتوبة وكل جملة مكتوبة، لان كل كلمة وجملة لها معنى. ولد اسمه علي، 42 months يعني تقريبا 3 سنين ونص، بقاله 4 شهور بيشتكي من ويزنج، هي ريكارنت بس هي مش موجودة هنا، ريكارنت ويزنج ودراي كوف، بتبقى مش كويسة وأسوأ بالليل ولما يبذل مجهود والصبح لما يقوم، وبقالها فترة بتعمله انترابشن للسليب بتاعه، يمكن وصلنا لشهرين فاتوا. ما عندوش فيفر، مسخنش خالص خلال الفترة دي كلها، ومفيش نيزل سيمتومز، ودخل الحضانة من ليت أوجست يعني من 6 شهور فاتوا، يعني تقريبا بعد ما طلع سن 3 سنين. لو احنا بصينا في الهيستوري كله ريسبيراتوري، ما عنديش اي حاجة تانية بره الريسبيراتوري سيستم. الميديكال هيستوري فول تيرم سيزيريان سيكشن مش فاجينال ديليفري، بريست فيد اونلي فور 2 months، ما هواش بريست فيد، وفي ساين اوف دراينس واريثيما اتوبيك ديرماتيتس، يعني عنده هيستوري اوف اذر الرجيك ديزيز. الفاميلي هيستوري بتاعه ما كانش فيه هيستوري الكونتاكت مع تبركلوزس. الفاميلي هيستوري بتاعه اتنقل من السويس وراح هو اتنقل من السويس لبورسعيد، وفي ال6 شهور مع بداية الأحداث، ونزل الحضانة مع بداية المشاكل. الأب أزماتيك، ففي عندنا بوزيتيف فاميلي هيستوري للأزمة. الأم سموكرز، بس هي ما بتدخنش لا في البيت ولا في العربية، ستيل برضو ثيرد هاند سموكر أو سموكينج. الأم عندها سنيزنج وكلير راينوريا some sort of allergic rhinitis. أخته الحمد لله سليمة ما عندهاش حاجة، عندها 7 سنين والدنيا ماشية كويس، مفيش مشاكل خالص. السيستمز الاذر سيستم حتى في الاكزامينيشن ما عندناش مشاكل. كل القصه سواء في الهيستوري او في الاكزامينيشن كلها ريسبيراتوري، بيور ريسبيراتوري. كارنت ميديكيشن مونتيلوكاست، يعني يمكن انا وانا بتكلم كده غالبيه حضراتكم طبعا اساتذه اكيد بتقولوا هي التشخيص كذا، صح ولا مش كده؟ بيه يعني ماشي الامور مع انها ازمه. طيب ما هو ازمه، طب ما هو خد مونتيلوكاست one of the anti-asthmatic prophylactic controller، طب هو ما استجابش ليه؟ هي فعلا ازماتيك، بس احنا هنرجع تاني نكمل الفيزيكال اكزامينيشن. فيزيكالي هو كويس، الويت والهايت بتاعه within normal.
ولما اتسمع الشيست بتاعه ما طلعش فيه اي حاجه، جريناه شويه في العياده ورجعنا شفناه تاني، فابتدى يبقى فيه سيبلين ترونكاي سكاترد موجوده. لما بقى tired وبسرعه تعب which means ان في some sort of activity limitation، والدراينس بتاع الاكزيما موجود، ear nose throat examination كلها normal، اللاب مفيش حاجه specific negative، diagnosis. فاحنا قلنا طبعا زي ما حضراتكم حسيتوا كده ان كلها ازمه. هنيجي بقى على differential diagnosis. احنا عيان بيكح بدون ما ندخل في تفاصيل، كل تفكيرنا انه بيكح وبقاله فتره طويله. فهنبتدي الابروتش بالديفرنشال دايجنوزس. هم 12 ديفرنشال دايجنوزس عشان نسهلهم ونبقاش تايهين. انا هقسمهم ل 3 جروبس. في جروبس اللي هي بتشمل اللي هو اللي عليها العلامه الحمراء دي، اللي هو التراكيومليشيا، كونجينيتال هارت، سيستيك فايبروز، برايمري سيريس كاينيزيا، فاسكولار رينج، والبرونكوبالمونري ديسبليزيا. كل دي ايذر انها سينس بيرس اور شورتلي افتر بيرس. لما العيان ده يبتدي يشتكي من سن 3 سنين يبقى انا بره المجموعه دي كلها، لان كل دي لازم في الفتره البرزنتيشن بتاعها most of them المفروض يكون بدري عن كده ببرزنتيشنز مختلفه. بس احنا بنجيب حاجه بسيطه لان انا في العياده وانا قاعد، احنا وي ار فيزيشن اند كلينيشن، وعايزين حاجه سريعه نحط العيان ده فين عشان نبتدي نعمل further assessment يعني. ومجموعه تانية اللي هي بتشمل اول حاجه recurrent viral respiratory، ثم اللي متعلمين بالاصفر اللي هو tuberculosis والimmune deficiency والpersistent bacterial bronchitis، كلهم manifestation بتاعت الانفكشن. فيبقى انا عندي مجموعه since PERS or shortly after PERS، وعندي مجموعه في انفكشن واضح من البدايه. العيان ده ما كانش عنده كده. يتبقى حاجتين 2 بس، وهما الفورين بودي والازمه. طيب لو احنا قلنا انه ازمه، في البروبابيليتي العيان ده اضافه الى السيمتوماتولوجي، في عندنا بوزيتيف فاميلي هيستوري، وفي عندنا باست هيستوري للاذر الرجيك ديزيز، يبقى هو في الثيرد كولمن اللي هو موست اوف ذيم ازماتيك. طيب نقول بقى طب في السن ده، ويمكن انا نقيت السن ده لان السن ده مختلف شويه عن الاطفال الاكبر شويه. لما بنيجي نشخص ازمه مطلوب ايه؟ مطلوب ان هو ويزنج وكف وتورس مع الاكسرسايز، لافنج والكراينج، لان اللافنج والكراينج في السن ده some sort of exercise، و absent of apparent respiratory infection، ما اداناش هيستوري خالص ان في infection from the start. other allergic disease، حد في العيله يكون عنده الرجي، الاب كان ازماتيك. ونيجي للجزء الكي المهم في السن ده، وهو الكلينيكال او الثيرابيوتيك تيست. ان انا بدي من 2 ل3 inhaled corticosteroid كترايل with short acting beta agonist كتريتمنت، واشوف الامبروفمنت. لو العيان بيتحسن وبطل يسوق يبقى معنى كده ان ده ازماتيك، وارجع اعيدها تاني. المفروض ان هو يتحسن وارجع يسوق، لانه في السن ده it is a clinical diagnosis. صعب جدا ان احنا نشخص عن السن الاكبر شويه، لان recurrent wheeze وريكارنت فيرال انفكشن سواء كانت راينو فيروس او الريسبيراتوري سينسيتيال فيروس بسهوله قوي انها تعمل ويز في السن الصغير بتاعنا دوت. طيب امتى اقف واقول انا مش ماشي في الطريق والموضوع مش ازمه؟ لازم يبقى فيه ريد فلاج او وورنينج ساينز، اما الاقيها افرمل. هما برضو تقريبا مجموعه كبيره هنقسمهم عشان ما نتعبش. جزء مرتبط بالازمه، وهو ان العيان بيزيق على طول، العيان ما استجابش للانتي ازمه ميديكيشن، لان اي عيان بيكح يوجوال الدكتور بيقول له ازمه، وتسمع حاجات غريبه. طفل 6 شهور ويقول لك اصل هو من يوم ما اتولد وهو عنده حساسيه، ومن ده من بعد الولاده، ونمشي على هذا المنوال. فالعيان اللي هيجي وهو
في فيلير للانتي ازمه ميديكيشن لازم انا ده الارمنج ساين، او انه عنده كونتينيوس ويز ده الارمنج ساين. فانا جمعتهم 3 مرتبطين بالازمه، والثالث ان العيان مش مرتبط بالتريجرز الكلاسيك اللي احنا عارفينها، ما بتاثرش معاه وما بتغيرش في السيمتوماتولوجي بتاعه. دول مجموعه بتوع الازمه. جزء تاني مرتبط بالفيلير تو ثرايف، وانه يبقى بيكح مع الترجيع، وان الامور تبقى من بدري شويه. دول مرتبطين باذر سيمتومز، يبقى دي 3 كمان. يتبقى عندنا حاجات شويه فوكال مرتبطه، انه الاقي حاجه في الهارت، الاقي حاجه على اللنج بس فوكال اللي هي هتوديني للفورين بودي، او ان هو الهايبوكسيا اوتسايد الكونتكست اوف فيرال انفكشن. طب نقدر نعمل تيست؟ مفيش سبيسيفيك تيست، عشان كده بنقول ات از كلينيكال. وحتى العيان ده لما احنا كشفنا عليه ما كانش فيه حاجه، غير اما جريناه ابتدى يبقى فيه ويز. فهو تشالنج، مش كل عيان بيكح هيبقى ازمه، ومش كل عيان نديله الازمه ميديكيشن الا لو انا في عندي بلان واضح. طب ايه اللي ممكن يساعدني؟ ممكن اعمل الرجيك سنسيتايزيشن سواء بالسكين بريك تيست او الالرجي سبيسيفيك الاي جي اي سبيسيفيك، بس ده فوق ال3 سنين، وهو برضه بيتقال ان هو اكتر انه بريدكتور من ان هو يدايجنوز. ثيرابيوتيك ترايل طبعا ده نمبر 1 في حاله ما لو فولفيلنج الكرايتيريا. ايه الكرايتيريا؟ السيمتومز باترن سجست الازمه، ده نمره 1 في المواصفات اللي احنا قلناها اللي كانت موجوده في العيان بتاعنا بالظبط. نمره 2 مفيش alternative diagnosis، عمال بفكرنا في الديفرنشال diagnosis وما لقيناش حاجه تمشي مع الحاله. الريسبيراتوري سيمتومز سيفير وانكنترولد، فمحتاج ان انا اتراي واجرب وبطل وري تراي تاني، لان ممكن يكون بطل خف عشان هو الباترن بتاع الازمه فاريبل، ما هوش ثابت على طول وبيتغير بالوقت. ثم الشيست اكس راي، طبعا الام تدخل يا دكتور شخصت ازمه ما عملتش اشعه، الدكتور يقول لها طب روحي اعملي اشعه. طب احنا محتاجينها في ايه؟ دي فانكشن، اذا هي مش هيطلع حاجه. كلام بقى في الحالات اللي هي نيجلكتد والليت ده قصه ثانيه ما بنشوفهاش كتير قوي في الاطفال. انما اعملها امتى؟ لو انا داوت في الدايجنوزس، بدور على حاجه تانية، ستراكشر ابنورماليتي، بدور على كرونيك ديزيز او كرونيك انفكشن، ده اللي ممكن اعمل عشانه. او لو بشك في انهيلد فورين بودي، في الاكسهيلد نيتريك اوكسيد ما بيتعملش، والريسك البريدكتيف فاليو برضه ما بيتعملش، واللنج فانكشن لان العيان في السن ده مش هيقدر يديني ريبريديوسابل اكسبيراتوري مانوفر، فمش هقدر اعمل له لنج فانكشن. طيب هنقف هنا خطوه ونرجع للحاله. احنا قلنا ولد وقلنا اخته سليمه كده. اخته لو الام سالت الدكتور يا دكتور يعني البنت ما جالهاش ازمه، طيب كده خلاص هي مش هيجي لها ازمه؟ يعني هنرجع بس السلايد دي بسرعه. ده ولد واخته ما عندهاش حاجه وبقت 7 سنين كده، الاخت سبيرد ومعاش هيجي لها ازمه؟ لا طبعا. الميل البرزنتيشن في الازمه بيبقى ايرلي عن الفيميل، اذا طبيعي ان هو يجي له قبليها وهي كده ما بقتش اوت، يعني ممكن يجي لها حتى لو وصلت 7 سنين. ده نمبر 1. نمبر 2 احنا قلنا ان هو 3 سنين ونص، هنطلع منها بايه لو حبينا نعمل اناليسيز للكلام ده؟ انه في حاجه اسمها كانت معموله اسمها وهي ريتروسبكتيف، كانت اسمها فينوتيبك كلاسيفيكيشن، اللي بيقسموا ايذر على السيمتومز او التايم ترند كلاسيفيكيشن. فلو احنا خدنا في التايم ترند هي قصتها كلها ايه؟ العلاقه بال3 سنين. هو قبل ال3 سنين ولا بعد ال3 سنين؟ قبل ال3 سنين either transient or persistent. اللي تظهر بعد ال3 سنين ملهاش غير الليت اونست، واغلبها بتبقى ازمه. اذا فوق ال3 سنين فادتني ان هي دي اللي ابتدت هنا، انما التانيين بيبتدوا بدري واغلبها بتبقى ازماتك. يبقى النوميل فرق. طبعا الكرايتيريا بتاعت السيمتومز واضحه جدا، ما عنديش اي حاجه انفكشن ولا حاجه نيزل عشان هتشيل مشاكل كتير، والحضانه وقصه الفاجينال ديليفري والبريست فيدنج والاكزيما والاب ازماتيك، مفيش كونتاكت تبركلوزس. جزئيه ان هو اتنقل من السويس لبورسعيد، هل تفرق معانا ولا هي جت باي ذا واي؟ لا هتفرق معانا.
تفرق معانا الفرق بين بورسعيد والسويس ايه؟ ودي حالة دي حالة حقيقية. الفرق بينهم هو الهيوميديتي، دي تقريبا 50% ودي 70 to 80%. الولد ده ما كانش بيخف، يعني طول النهار تعبان. اوكي احنا بقى يعني خلاص احنا على وشك. طبعا ان الام ما بتدخنش في البيت زي ما قلنا، ده ثيرد هاند سموكر. والاخت احنا اتكلمنا عنها، والاذر سيستم ما فيهاش حاجه. طب احنا ادينا له وان اوف ذا انتي ازماتيك كنترولر المونتيلوكاست. طب ما استجابش ليه؟ ما استجابش لانه احنا لازم نعمل اسسمنت ونحط العيان ايه الانتي ازماتيك كنترولر اللي ينفعه. فهو خد حاجه مش هي الايديال بالنسبه له، هو المفروض ياخد انهيلد كورتيكوستيرويد مش ياخد مونتيلوكاست. بعض الحالات ممكن ما تستجيبش الانهيلد كورتيكوستيرويد، بس دي حالات قليله قوي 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 اللي ممكن يتحط ده از alternative medication، بس ما هواش هو الاوبتيمم اوبشن بالنسبه له. فهو هنا دي مسليدنج ان هم ادوا له كده وهو ما تحسنش، بس برغم ان هو ازمه. المانجمنت مهم قوي، نمبر 1، ودي اللي مزد العيان لازم يعرف يعني ايه ازمه، يعني ايه انفلاميشن، يعني ايه برونكوسبازم، يعني ايه طبيعه المرض، ثم اهميه الانهيلد ميديكيشن، ثم السيفتي بتاعت الانهيلد كورتيكوستيرويد، ثم ازاي يدي الدواء، ثم نعيد الكلام ده تاني ونري تشيك عليه ونري انفورس ازاي يستعمل الكلام ده. وحالات كتيره قوي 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 بتاخد ادويه وتمشي لفترات طويله وهو ما حدش شرح لهم، وهي اعتمدت على خبرتها او على الواتساب او على جارتها، وللاسف بتصرف فلوس وبيتشخص العيان غلط، ويبتدي الدكتور يعمل ستيب اب ويدي جرعات اعلى والعيان ما يستجبش. قصه بقى ان العيان يمشي على دي مثلا، هنبتدي بقى نمره 2 ان العيان في السن ده محتاج النيوبلايزر وفيس ماسك، واتس بيتر لو خد نفسه من بقه ونغسل له وشه بعديها ياخد السالبيتامول. السالبيتامول بياخده لتارجت يعمل يفك لي الاسبازم. ما ينفعش يعني يروح ويقعد بالثلاث اسابيع والاسبوعين والشهر ماشي على شورت اكتنج بيتا اجونست سابا لفتره طويله. طبعا ده كومبليتلي رونج. الاتروفنت المفروض ان هو له فتره محدده في الاكزربيشن، ما يزيدش عنها في اول ساعه، بعد كده ما ينفعش انه ياخده، ما يبقاش العين ماشي عليه في البيت على طول، ده برضه ولا لما اتحجز في المستشفى حتى بيدي نتائج جديده. ثم الانهيلد كورتيكوستيرويد، ما ينفعش برضه العيان لما يخف اوقف له كل حاجه، لازم العيان يمشي على كنترولر واتيفر هو هيحتاج ايه، وابتدي اعمل تابرنج بعد استقرار الحاله، العيان اتحسن والدنيا بقت كويسه مشاكله كلها خفت، والبلان ان هو هيكونتينيو، هقلل الشورت اكتنج بيتا اجونست وابتدي اقلل جراديوالي او امنعه خالص، وسيمتوم كنترول. كل خطوه بعمل ما يسمى بالسيمتوم كنترول عشان اشوف انا فين. السيمتوم كنترول سهل قوي، ما حدش هينساه. انا بقيم الصبح عامل ايه، بالليل عامل ايه، بيحتاج بخاخه قد ايه، النشاط بتاعه اخباره ايه. الاربع حاجات صبح وليل مش هننساهم، بخاخه نشاطه، خلصت القضيه. ياخد بقى 1 2 3 4. هل هو الولد ده طبعا لو احنا حطيناه على السكور ده هنلاقيه ان هو uncontrolled. بعد ما بياخد العلاج بتاعنا بنبتدي نحطه على ستيب من الستيبس دي، هو فين، واتحرك اكوردنج اللي احنا قلناه. طب ليه العيانين بتوع الكرونيك كف في ميس مانجمنت؟ لان الابروتش بتاعهم مش محطوط ابروتش في التعامل مع الحاله، وبنحطش ديفرنشال جنوز واضح. نمره 2 الريد فلاج مش واضحه اللي احنا قلناها قبل كده. نمره 3 تاخير في الريفيرال. الهوم مسج، الدايجنوز بتاع الازمه في السن ده بيعتمد على الويزنج والكف اللي بتزيد مع الاكسرسايز، لافين كراينج in absence of apparent respiratory tract infection. very very important. وان يكون في allergic disease له او للعيله. والكلينيكال
او الثيرابيوتيك ترايل فيري امبورتنت، ولها كرايتيريا لازم احطها في بالي، ان alternative diagnosis انا اكسكلودد، وانه ما بيستجيبش، وانه فعلا ازمه او السيمتومز بتاعته ماشيه مع الازمه باترن. and thank you. ألف شكر يا دكتور محمد. يعني دكتور محمد من الناس